والله الاغتصاب هناك بسنجار. كم نفر؟ كم واحد؟ تقريبا حوالي فوق ال 200. فوق 200 واحد؟ تقريبا. بس لو انفراديين، بس انفراديين. يبص عليكي؟ كم واحد؟ سنجار وسنون وكسك، وهاي المناطق اللي اغتصبنا بيهن، او بغداد همين قسم بالحويجه همين. وهل داعش قالوا لك انت اعمل كده؟ هم طبعا ما قالوا لي، بس تعرف انت الشاب بعد يحتاج هذا الشيء بعد. احنا شباب وقتها ونحتاج هذا الشيء طبعا. والله تقريبا حوالي 500 تقريبا. 500 واحد؟ تقريبا. ازاي؟ والله اللي كتل كتل واللي ذبح ذبح. يعني 500 نفر في كام سنة؟ من 2013 ل 2016. لداعش. اي نعم. اكتب لي 7 8 9 10 اروح اندب بنص الشط بالماء. ومن كذلك اليوم الثاني ما لو نصب سيطرة، لو مثلا نروح على بيوت، شلون المداهمة، نروح على بيوت 6 سيارات، 3 سيارات، 4 سيارات، ناخذ يعني لو لوري لو كي نحملهم مثلا 20 30 نفر 40 نفر، نحملهم ناخذهم من وراء القلعة اللي بسنجار، ورا القلعة اللي بسنجار، نقتلهم من نذبهم نرجع من كذلك، وبغداد هم من كذلك. يمكن طلع ايدك.